السلام عليكم. اليوم راح نسوي الفطور مالتنا، تشريب دجاج وكباب وشغلات بعد بيها تمن. بالنسبة للدجاج هاي قطعته وغسلته حسب ما احتاج الكمية. هذا البصل حمسته بعد شوية، هاي هيل وقرنفل وكركم وكارون وبصرة. انا خلينا بصرة واحدة صحيحة والباقي مكسر. هسه راح احمسه، اكمل حمس البصل ونزل الدجاج. هذا دجاجنا بعد شوي، هسه خليته انا على النار. هاي قليت طماطة، راح اسوي كباب. هاي نص كيلو لحم واخلي له شوية مال الغنم اثرم وياه خفيف، بصل فص كبير، طماطة فص كبير، وحدة كرفس، اخلي سماق، كركم، كاري، ملح، تعرفون انتو بعد. عجينة الكباب هالصورة صارت. أنا ما أخلي طحين هواي. بالنسبة للبهارات ملعقة كبيرة كركم، ملعقة كبيرة كاري، سماق خليت وحدة وسط. هذا فطورنا كمل، خير ونعمة من رب العالمين. هاي الحشو مالت البرياني أسويها بوحداني.